سلام الناس كلكم تقبلوا في فيديو جديد. المره هذه الفيديو نتاعنا باش تكون على افلام تخرج في نوفمبر، باش تولي سيري كل راس شهر. فهمت فاش نهبط فيديو على السيريات والافلام اللي باش تخرج في الشهر هذاك. دونك ما تنساش كالعاده فارق على اللايك بutton، اعمل سبسكرايب، انستغرام، ديسكورد، اجا احكي معنا، اجا قبلنا، اجا العب معنا، اجا احكي معنا. بون عاودتها مرتين مي احكي معنا سورتو. فهمت فاش؟ دونك خليكم على الفيديو توا انتو. وباش نبداو بالفيلم تاعنا الاول. الفيلم الاول باش يكون ايترنالز، اللي هو فيلم مارفل جديد بيان سور، مارفل ستوديو الواحد نتاعو، المده نتاعو ساعتين، واللي هو على كوميكس بوكس اند فانتاستيك العاده كما تعرفوا افلام في مارفل بيان سور. وباش يكمل اند جيم، معناتها بلوز مو افلام مارفل كل تتبع. دونك ايترنالز باش يكون فيلم مارفل جديد اللي هو يتبع اند جيم كما قلت لكم. دونك اند جيم صار غلبوا تانوس، خذيو كالخمسه جيمز هذوكم كل شيء. دونك توا بويسك تانوس مات وكالخمسه جيمز هذوكم رجعوا فما عباد عاودة تحية وكل شيء. الفيلم رياليزي باغ كلوي زاو، وممثلين معناتها فما فيه ممثلين معروفين كيما انجلينا جولي وسلمى اياك. فهمت كيفاش؟ دونك باش نحكيو تاع الفيلم شنو فيه. الفيلم هو يحكي على هذوما ايترنالز، هذوما ابطال اخرين جدد باش يدخلوا في سلسله مارفل. فهمت فيش؟ كيما قلت لكم جيمس معناتها تانوس مات، خذاو جيمس، وكان جيمس هذوكم عاودوا حيوا عباد قتلهم تانوس قبل. دونك العباد هذوكم كانوا قبل اشرار، فهمت كيفاش؟ اقوى برشا من تانوس. دونك الايترنالز هما كانوا معناتها يحميوا في الارض لها 7000 سنه، معناتها هما يحميوا في الارض وكل شيء. وبيسك دوكم رجعوا في الفيش. دونك لازمهم توا يرجعوا يلموا بعضهم، ولازم يحاولوا عندهم 7 ايام باش ينقذوا الارض ويقتلوا اشرار هذوكم. دونك هذا هو الفيلم الاول ايترنالز، يخرج لو 3 نوفمبر 2021 في امريكا. دونك حنا هبطنا لو 6 باش تلقاه في قاعة السينما، ما تنساوش. دونك خليكم معاك الفيلم تشوف. والفيلم الثاني باش نحكيو عليه اسمه فينش، يخرج 5 نوفمبر 2021 في قاعة السينما الأمريكية بيان سور. دونك يهبط عنا حنا كالعادة 8 9 نوفمبر بعد 4 أيام هكاك 5 أيام. دونك القصة نتاعو اللي هي الدراما بيان سور، رياليزاتور نتاعو اسمه ميغويل سابوشيك، والبطل نتاعو أكتور معروف ياسر اللي هو توم هانكس. دونك قصة الفيلم اللي هي شنو، اللي هو فينش اللي هو توم هانكس بيان سور بطل القصة. هو مخترع روبوتات، فهمت كيفاش؟ مخ كبير معناتها بيان سور. وصل نجا في ضربه معناتها نوكليير دمرت العالم الكل وكل شيء. دونك وصل يعيش في بونكر، فهمت، مع الكلب نتاعو اللي هو زاد اسمه كودي جير، اللي وصل نجي مع توم هانكس بيان سور. دونك وصل اخترع روبو اسمه جيف. دونك توم هانكس مريض ياسر وكل شيء بويسك نوكليير وكل شيء. دونك يعرف روحو باش يموت على قريب. دونك هو يحب يلقى كومبانيون معناتها يعس على كودي جير، فهمت كيفاش؟ وكودي جير وجيف اللي هو الروبو والكلب ما يتفاهموش جمله. دونك هو باش يحاول يشوف كي يخرج من البونكر نتاعو، باش يحاول يمشي يلوج على شكون وكل شيء باش يتلهي له بالكلب نتاعو والروبو نتاعو. دونك هذيك هي الفيلم، باش نعيشوا برشا حاجات ضحك كل شيء، هو فيه شويه هيومور وكل شيء. دونك كوميدي دراما الفيلم بيان سور، فيه برشا حاجات ديزيموسيون كل شيء. دونك تنساوش 5 نوفمبر 2021 نخرج فيلم، ما تنساوش تفرجوا فيه. والمره هذه الفيلم تاعنا باش يكون من استوديو 20th century. الفيلم معروف ياسر معناتها الريماستر نتاعو جديد وكل شيء. فيلم هو كوميدي فاميليال. الرياليزاتور نتاعو دام يازور، الممثل نتاعو اسمه اروشي ييتس. دونك الفيلم باش يكون مامون جي راتي لافيون سا ريكومونس، اللي هو اور مام اي ميست ذا بلين ات كامز اجين. الفيلم تعرفون برانسيب اللي هو طفل صغير يضيع الطياره، فهمت فيش؟ ويدخلوا له سريق، وهو دونك لازم يدافع على الدار نتاعو. سريق هذوكم اون برانسيب فرجتوا فيه قبل، معناتها الفيلم معروف ياسر فمن 1 2 3. صار الماستر نتاعو وتو مره اخرى الماستر نتاعو. دونك تنساوش يخرج 5 نوفمبر 2021 زاد هو. تلقاو كالعاده 10 نوفمبر في السينما في قاعه السينما نتاع تونس. الفيلم الرابع نتاعنا من انتاج شركه كبيره اللي هي نتفليكس بيان سور، اسمه ريد
نوتس. انا واحد من الناس الفيلم اللي نستنى فيه برشا، يخرج ل 12 نوفمبر 2021 في قاعة السينما كالعادة بعد 4 ايام 5 ايام هكاك في تونس يا جماعة. دونك الفيلم من انتاج روسن مارشال، والاكتوريت كبار برشا، رين رينولدز اند دوين جونسون ذا روك. دونك افلام نتفليكس الحق ذا الفيلم مش نورمال على خاطر قصته طايره على الاخر. القصه نتاعو كيفاش هي شنية؟ هي انه الانتربول هي اللي تلوج على المجرمين في العالم الكل، سي بون فادت كل شيء، عيطت للاكبر معناتها وحدين نتاعها معناها في القبض على الاشرار كل شيء معناتها عمال نتاعها اللي هما بيان سور دوين جونسون اند رين رينولدز، ومعهم طفل اخر ما نعرفش اسمه الاكتور فهمت فيه. دونك باش يمشيو يلوجوا عليهم في العالم الكل باش يشدوا اكبر المجرمين في العالم. دونك هذه هي قصتهم فهمت فيش. الفيلم اكشن ادفنتشر كالعاده، فما دوين جونسون فما رينولدز بيان سور، فما ضحك فهمت كيفاش. دونك دونت ميس ات. الفيلم كالعاده كما قلت لكم يخرج ل 12 نوفمبر 2021 في السيتيت، وبعد جماعه تلقاوه في قاعه السينما. دونك امشوا تفرجوا فيه. الفيلم الخامس نتاعنا باش يكون فيلم دورور بيان سور، باش يكون استوديو نتاعو فوكس سيرلايت اللي هما بيان سور معروفين كالعاده في الافلام معناها فهمت فيش. الفيلم اسمه ما يخرج ل 17 نوفمبر 2021. المخرج نتاعو اسمه سكوت كوبر، اند الممثل نتاعو كيري راسل اند جيسي بليمونز. الفيلم ما شنو يحكي؟ الفيلم يحكي على طفل صغير معناتها في قريه صغيره برشا، يمشي يقرا كل شيء. المعلمه نتاعو شلقت انه هو يتعرض للعنف من بوه وامه، دونك باش تمشي تحاول تعرف علاش وكل شيء هي وخوه الكبير فهمت فيش. وباش تلقى انه فما حاجات غامضه ياسر في الطفل هذايا، فما كي لي زيسبري، فما حاجات فهمت فيش. فيلم رعب بيان سور، فيلم تشويق، يخرج 17 نوفمبر 2021. دونك كالعاده بعد جماعه تلقاو في قاعة السينما. دونك امشوا تفرجوا فيه كان عجبكم، ولا نتحدثوا الفيلم اللي بعده. الفيلم بتاعنا باش يكون على سلسلة ألعاب مشهورة ياسر وسلسلة أفلام زادة اللي هي ريزيدنت ايفل ويلكم تو راكون سيتي. الفيلم باش يكون اسمه اللي هو من الاستوديو سوني برودكشن، والمخرج نتاعو باش يكون دوين جينز روبرتس. الفيلم يخرج 24 نوفمبر 2021. فيلم اكشن اورور بيان سور، خاطر ريزيدنت ايفل ماك تعرفوا باش يكون لعب نتاع اورور كل شيء. كان لعبتوا ريزيدنت ايفل 8 وكل شيء، دونك تعرفوا انه اللعبه كل شيء يدور على شركه اسمها امبريلا فهمت فيش، في بلاد معناتها في فيل اسمها راكون سيتي. دونك امبريلا تو باش يزيد يوضح اكثر معناتها بلعب. شفنا انه في ريزيدنت ايفل بداو يخرجوا اسرار امبريلا وكل شيء. دونك في الفيلم هذا باش يزيدوا عطيونا اكثر ديتاي على امبريلا. دونك الفيلم باش يدور في الراكون سيتي البلاد بيان سور بسيكل بعضها كل شيء. امبريلا باش تخرج معناتها من البلاد هذيك، باش تخرج من راكون سيتي كل شيء، باش تخليها واسعه وعريضه مولاها بيان سور. دونك فما حاجات باش تخرج دي كرياتور كل شيء في الليل باش يخرجوا. دونك هما ليكيب نتاع امبريلا معناتها تاع سيكوريتي كل شيء لازم باش يحاولوا يوقفوهم، باش يحاولوا ينقذوا البلاد. دونك هذا هو فيلم ريزيدنت ايفل يخرج 24 نوفمبر في السينما، وباش يكون الاكتور برينسيبال نتاعو كايو سكودلر اند روليو اميل. دونك ننصحكم تفرجوا فيه 24 نوفمبر، ما تفلتوهش. الفيلم اللي بعده وتو باش نحكيو على الفيلم قبل نخرج من الفيديو نتاعنا باش يكون اسمه انكانتو من استوديو وولت ديزني برودكشن تاعو بايرون هوارد اند جارد بوش، اللي هو فيلم انيميشن بيان سور فاميليال، يخرج 24 نوفمبر 2023 في قاعة السينما الامريكيه. يحكي على بلوز موان فيلاج صغير في كولومبيا فهمت فيش. كلهم عندهم بوفوار غيريزون قوي مش نورمال. كاين طفله وحيده باش تولد ما عندهاش الدون هذايا البارتيكولير فهمت فيش. ويجي نهار معناتها القريه نتاعها بتصير اتاك كل شيء، وبيان سور الطفل الوحيد باش يمنع القريه هذيا شكون الطفله اللي ما عندهاش الدون هذاك نتاع الغيريزون. دونك فوالا هذا هو فيلم وولت ديزني انكانتو يخرج 24 نوفمبر في قاعه السينما. بعد جماعه تلقاه في قاعه السينما تونسي بيان سور. والفيلم الاخر نتاع الفيديو باش يكون نستنى فيه برشا عبيد، وانا واحد من الناس نستنى فيه على خاطر يحكي على ماني سينش اوف نيو وورك.
the story of سوبرانو اللي هو بارون تاع مافيا كبير ياسر في ايطاليا، معروف ياسر. دونك توني سوبرانو هذا باش يكون فهمت فيش، هو عبد ذكي ياسر ما نجحش في قرايته كل شيء، تبع معناتها امه كل شيء ما هيش انت ما تثقش فيه كل شيء، فهمت فيش، تعرف وتقول ديما اللي هو مصدق ما هو شقي كل شيء. مي توني سوبرانو ديما معناتها يخرج حاجات نتاع ذكي مش نورمال. العال الوحيد اللي معناتها عطاه كونفيونس فيه وكل شيء اللي هو عمو، فهمت فيش، عمو باش يدخلوا في باش يعطي ديميسيون وكل شيء في المافيا وكل شيء، وبعد بشوي اللي هو البارون كبير. دونك هذا هي قصة سوبرانو، فيلم من أكثر الأفلام تشويق، يخرج 3 نوفمبر 2021. دونك ما تنساوش تمشوا تفرجوا فيه. 10 نوفمبر 12 نوفمبر في قاعة السينما. الأكتور جون بينتيل، ليسلي أوجينز، والرياليزاتور ألم تايرر. دونك فوالا هذا الفيديو نتاعنا باش تكون على الافلام. دونك باش نمشيو باش نحكيو على زوج سيريات يخرجوا في نوفمبر العباد برشا تستنى فيها. دونك اتوت وسيريات نوفمبر من احسن السيريات معناتها برشا عباد تستنى فيها. سورتو سيري ناركوس ان مكسيكو سيزون 3 اللي برشا قالوا معناتها السيري البرودكشن بيتو قال ما فماش سيزون 3، مي بعد مده كبيره من الغياب وصل خرج فما معناتها انونس انه فما سيزون 3. دونك برشا عباد ما كانت تستنى فيها. دونك فوالا سيزون 3 نتاع ناركوس ان مكسيكو تخرج في نوفمبر. دونك تنساوش تتبعوها على نتفليكس بيان سور. وفما سيري اخرى زدت على نتفليكس، زوج سيري اللي على نتفليكس يخرجوا في نوفمبر بيان سور. سيري ليج اوف ليجند، كان تبع ليج اوف ليجند اللعبه. دونك ريال جيمز اللي هي مخترعه اللعبه هذيا باش تخرج سيري على نتفليكس 7 نوفمبر 2021. الابيزودات 3 ايبيزود، وكل جماعه يهبطوا 3 ايبيزود حتى لين يوصلوا 9 ايبيزودات الكل في الكل. دونك فوالا الفيديو ذا نتاعنا كانت على افلام وسيري تخرجوا في نوفمبر 2021. كان عجبك الفيديو ما تنساش تفرق على اللايك بutton، تعمل سبسكرايب، ابوني انستغرام، تدخل ديسكورد وتجي تحكي معنا وكل شيء، فهمتي فيش. ان شاء الله الفيديو عجبتك. فوالا بقى لي كنقول لكم الفيديو جاي تهبط نهار 3 باش تكون على سكيري ستوري كالعاده، فهمت فيش. الفيديوهات باش تكونوا كما تشوفوا معناتها لي جمعة في الريتم. كل نهار احد وجمعة فيديوهات مع 5-6 متاع العشاء كيكا، والسكيري ستوري اللي كل نهار 3 مع 8-7 كيكا من الوقت هذاك معناتها، فهمت فيش. انا والداونلود كل شيء. دونك بقى لي كنقول لكم رد بالكم على روحكم، بيس ونتقابلوا في الفيديو الجاي.